بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. ما شاء الله. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. ما شاء الله. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم أعاذنا الله. إن عذابها كان غراما. ما شاء الله. إنها ساءت مستقرا ومقاما. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. ما شاء الله. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. أنتم حسنتم ما شاء الله. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ما شاء الله. ما شاء الله. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
الله أكبر ما شاء الله. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ما شاء الله زينتم ما شاء الله. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا يبدل الله سيئاتهم حسنات. ما شاء الله أستاذي ما شاء الله. وكان الله غفورا رحيما. ما شاء الله. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ما شاء الله. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله ما شاء الله. ما شاء الله. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. ما شاء الله ما شاء الله، جميل جدا ما شاء الله. وجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين ما شاء الله. وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم.